قبل ما نبدأ فيلمنا أحب أعرفك على ماجي، وبتقول لنا إن هي كانت وسط قطيع كبير من البقر لحد ما بيجي سليم وعصابته وبيسرقوا كل البقر وبيهربوا من غير ما يسيبوا أي أثر وراهم. وبيبدأ الفيلم بالمأمور وهو بيعلق صورة لسليم، واللي هيقبض عليه ليه مكافأة مادية. ولأن ماجي بتكون البقرة الوحيدة اللي اتبقت بيضطر صاحب المزرعة إنه يبيعها، وبتفرح ماجي جدا لما بتعرف إن المزرعة اللي رايحاها مزرعة ألبان، يعني أكيد هتلاقي بقر زيها هناك. وبنشوف صاحبة المزرعة وباقي الحيوانات مبسوطين جدا بالحياة بتاعتهم لحد ما بارني بتعرفهم على ماجي وبتقول لهم انها بقرة استعراضية وحاولوا ما تزعلوهاش وخلوها تحس ان هي في بيتها، وبتسيبهم وبتمشي. وبتروح مدام سي وجريس عشان يتعرفوا على ماجي، ولكن ماجي بتقعد تعمل حركات استعراضية وما بتهتمش بيهم، وبتكون كل المزرعة مبهورة باللي بتعمله ما عدا مدام سي. ومرة واحدة بيجي المأمور وبيدي لبارني جواب من البنك وبيقول لها بسبب الديون اللي عليكي هيضطر البنك ياخد المزرعة ويعرضها في المزاد. فبتقول له ياخدوا المزرعة؟ طب ازاي؟ دي بيتي وعيلتي وكل حاجة في حياتي. ولكن المأمور بيقول لها صدقيني انا مش بايدي اي حاجة اعملها، وكمان انت عندك اجمل الحيوانات في المدينة، بيعيهم عشان تقدري تجيبي فلوس. وبتقول له دول عيلتي ومحدش بيبيع عيلته ابدا، وبتطرده بره المزرعة. وساعتها بتكون بارني وباقي الحيوانات في منتهى الحزن، وبتقول ماجي للحيوانات انا عندي فكرة هنقدر نجمع بيها فلوس كتير، احنا هنروح للمدينة وهناك في عروض استعراضية للحيوانات، وبكده هنقدر نجمع فلوس البنك وننقذ المزرعة. ولكن مدام سي مش بيعجبها الكلام وبتقول لها انا استحالة اسيب بارني لوحدها في حالة زي دي. ولكن ماجي بتاخد جرس وبتمشي. ولكن مدام سي بتغير رأيها أول ما الكتاكيت دي بتبصلها كده، وبتضطر إنها تروح معاهم وبتودعهم باقي الحيوانات وهم ماشيين. وبيكون الطريق للمدينة هياخد منهم أسبوعين، وبنشوف حصان المأمور وهو بيخلص على عصابة لوحده، ولكن بيطلع كل ده في مخيلته. وبيقول له صاحبه بطل تهيؤات بقى، أنت عمرك ما هتقدر تمسك حتى حرامي. فبيقول له باك لا هقدر، حتى بص الحركة دي. وبنرجع للثلاث بقرات اللي بيكونوا وصلوا للمدينة، ومرة واحدة بيسمعوا صوت صواريخ ودوشة في كل حتة، وساعتها بيكونوا خايفين جدا. أول ما بيلاقوا باب عليه نجمة بيفتكروا إن ده مكتب المأمور وبيدخلوا جواه، ولكن بيطلع المكان ده زي حانة كده، وأول ما بيدخلوا بيكسروا المكان كله، والحماس بيملى المكان والكل بيكون مبسوط لحد ما بتيجي صاحبة الحانة وبترميهم بره، وبتقول لهم ماجي لو ده مكتب المأمور المدينة هتبقى عاملة إزاي. ومرة واحدة بيجي لهم باك وبيقول لهم انتوا بتعملوا إيه هنا؟ فبتقول له ماجي إحنا جينا هنا عشان تساعدنا ننقذ مزرعتنا. ولكن باك بيقول لها مزرعتكم خلاص انتهت، كمان 3 أيام هياخدها البنك. فبتقول له ماجي هم أسبوعين بس وهنقدر نجمع $600. فبيقول لهم صاحب باك انتم محتاجين $750. فبتقول جريس لماجي احنا ازاي هنقدر نجمع المبلغ ده؟ فبتقول لهم مدام سي ليه نتعب، ما ممكن اي بقرة استعراضية تطلعها من ورا ودانها. ومرة واحدة الدنيا بتغيم والظلام بيملى المكان، وده ليه؟ عشان ريكو حضر، وبنعرف ان ريكو ده اكبر صياد مجرمين في المدينة، وبيجيبهم للمأمور وقصاد ده بياخد فلوس. وبيقول ريكو للمأمور في حد تاني؟ فبيقول له المأمور ايوه لسه فاضل سليم حرامي البقر. فبيقول له ريكو هتدفع لي كام قصاده؟ فبيقول له المأمور $750. ماجي عينيها بتلمع وبتقول لهم انا لقيتها، احنا هنقبض على سليم وهناخد المكافأة ننقذ بيها المزرعة. فبتقول لها مدام سي يا ريتهم كانوا جابوا بطة استعراضية. وبنرجع لريكو اللي قرر ياخد باك معاه عشان يساعده، وبيكون باك ساعتها مش مصدق نفسه. وبتقول ماجي لمدام سي احنا هنروح مع العربية دي لحد ما نوصل لقطيع البقر، وهناك اكيد هنلاقي سليم. ولكن مدام سي ما بترضاش، فماجي بتهزر معاها وبتوقع لها الطاقية في الارض، ولان مدام سي بتحب طاقيتها جدا فبتضرب ماجي، وبيفضلوا يتخانقوا مع بعض لحد ما بيجي المأمور وبيربطهم في العربية اللي رايحة للقطيع. وهم في الطريق بيشوفوا مزرعة بتتباع، فبتقول جريس لماجي ايه اللي هيحصل للحيوانات اللي هناك؟ فبتقول لها ماجي هيكونوا بخير. فبتقول لها جريس عرفت ازاي؟ فبتقول لها ما انت بتكلمي واحدة منهم، المزرعة دي مزرعتنا وكنا عيلة واحدة لحد ما جه سليم وخد كل البقر واختفى في ثواني. وبعد شوية بيوصلوا للقطيع، ولان التيران اللي هناك ما بيكونوش شافوا بقر قبل كده فبيحاولوا يتعرفوا عليهم. ولكن مرة واحدة بيهجم عليهم سليم وعصابته، ولكن التور ده بيقول لمدام سي ما تخافيش انا هحميكي. ولكن مدام سي بتعرف تتصرف معاه. في الوقت ده بيجي سليم وبيبدأ يغني، وبتكون ماجي خلاص هتخبطه ولكن بتسرح في صوته كأنه مسيطر عليها. وكمان مش لوحدها، ده القطيع كله بيبقى نفس الكلام، وبيتحرك القطيع مع سليم في المكان اللي يقول لهم عليه. وبيكون خلاص سليم هيهرب بالبقر، ولكن جريس بتركب العربية
العربيه وبتنقذ ماجي وسي في اخر لحظه. وبيجي ريكو ورجالته ولكن ما بيلحقوش سليم. وبتفوق ماجي وبتقول لهم هو ايه اللي حصل. وبنعرف ان جريس البقره الوحيده اللي ما اتاثرتش بصوت سليم لانها بتكون شايفه ان صوته وحش جدا. وبيروح لهم باك وبيقول لهم تعرفوا ريكو ده ما يعرفش يعمل اي حاجه من غيري، هو اساسا ملهوش لازمه طالما ما انا مش موجود. ومره واحده بيشوفوا ريكو راكب حصان تاني وبيجري عشان يلحق سليم. ساعتها باك بيكون مصدوم جدا من اللي حصل وبتحاول جريس تقنعه ينضم ليهم عشان يقبضوا على سليم، ولكن باك بيقول لها انا استحاله اعمل مهمه زي دي مع شويه بقر زيكم. وبيقرر انه يقبض على سليم لوحده. وبكده في 3 عاوزين يقبضوا على سليم، ريكو وال3 بقرات وباك. وبنشوف سليم وهو بيتنكر عشان يروح يشتري المزرعه اللي سرقها عشان تكون كل المزارع تحت سيطرته. وبيكون سليم خد كل المزارع ما عدا مزرعه بارني. فبيقول له واحد من عصابته دي معروضه في مزاد يوم الخميس. وبنشوف المأمور وهو بيعلق اعلان المزاد على مزرعه بارني. وبتكون ساعتها حيوانات المزرعه خايفه جدا بسبب ان ال3 بقرات لسه ما رجعوش. وبنشوف بارني وهي مش هاممها كل اللي بيحصل، كل اللي هاممها ال3 بقرات راحوا فين وسابوها لوحدها. وبنشوف ال3 بقرات وهما بيمشوا ورا اثار باك عشان يقدروا يوصلوا لسليم بسرعه، ولكن باك بيشوفهم وبيفضل يجري في المكان عشان يتوههم. وفعلا ال3 بقرات بيتوهوا وما بيكونوش عارفين انهي الطريق الصح. لا ده كمان الدنيا بتنطر وبتملى المكان لحد ما ماجي كانت هتغرق، ولكن مدام سي بتلحقها في اخر لحظه. ساعتها بنشوف بارني وهي بتفتكر ذكرياتها مع البقر والاوقات الجميله اللي قضوها سوا، ده حتى الحيوانات بتكون مفتقداهم جدا. وتاني يوم بيبقى الجو هدي شويه وبتروح جريس للبقر وبتقول لهم بصوا انا لقيت ايه، وبتعرفهم على الأرنب ده. وبيتفاجئوا جدا لما بيلاقوه محضر لهم الفطار. وبيبدأ الأرنب يعرفهم على نفسه وبيقول لهم أنا فضلت عايش في الصحراء من ساعة ما سليم خلص على المزرعة بتاعتنا وخد منها كل الحيوانات. وبيعرفهم كمان انه عارف المكان اللي بيستخبى فيه سليم واللي بيشيل جواه كل البقر اللي بيسرقه. وبتقول لهم ماجي طب احنا مستنيين ايه، يلا نروح ونخلص على الحقير ده. ولكن مدام سي بترفض وبتكون عاوزه ترجع للمزرعه، ولكن ماجي بتقول لها احنا لو قبضنا على سليم اوعدك اني همشي من المزرعه ومش هرجع لها تاني ابدا. وفعلا مدام سي بتوافق وبيبداوا طريقهم لمكان سليم. وبنشوف سليم وهو بيبيع البقر اللي سرقه لراجل اعمال اسمه ويزلي. وبيطلب ويزلي من رجاله سليم انهم ينقلوا البقر للقطر بتاعه. في الوقت ده بتكون ال3 بقرات وصلوا لمكان سليم وبيشوفوا الطور بتاع سليم وهو مش راضي يدخل باك، ولكن بيدخلهم هم عادي. ولما بيدخلوا بتقول لهم ماجي الخطه كالاتي، انتوا هتلهوه وانا هلف من وراه هقلبه في العربيه وهديله على دماغه. وبنشوف باك وهو بيقول لحصان ريكو الجديد انت تعرف لما ريكو يقبض على سليم هتضطر تشيلهم هما الاتنين وانت عارف بقى سليم قد ايه. وفعلا الحصان بيهرب بسرعه. وبنرجع لجريس اللي بتسد ودان ماجي وسي عشان ما يتاثروش بغنى سليم. وفعلا بيعدوا قدامه وبيفتكرهم سليم من ضمن البقر وبيبدا يغني عشان ينزلهم، ولكن بيستغرب لما بيسمعوش كلامه فبيروح يشوف فيه ايه. فبتستغل البقر الفرصه وبيكتفوه، وقبل ما يمشوا بيجي باك وبياخد منهم سليم وبيوديه لريكو، ولكن البقر بيقدر ياخد منه سليم تاني. وساعتها بياخد ريكو باك وبيجري وراهم. وبتكون ال3 بقرات بيجروا على نفس قضيب القطر اللي ويزلي سايقه، وفعلا بيخبطوا فيه وبيقدر سليم يفك نفسه وبيربط ال3 بقرات. وبيروح لويزلي وبياخد منه الفلوس وبيقول له احب اعرفك على ايدي اليمين ريكو، ومش قادر اقول لك دي بتبقى صدمه ازاي لباك. وبيسيبهم سليم عشان يروح يشتري مزرعه بارني. وبيدخل ويزلي ال3 بقرات جوه القطر وبيقفل عليهم، ولكن باك بيراجع نفسه كويس وبيضرب ريكو وبيروح يخلص على ويزلي ورجالته. وبيروح كمان يحرر البقر. وبتقول لهم مدام سي القطر ده بيعدي على المزرعه بتاعتنا وبكده هنقدر نوصل للمزرعه قبل سليم. فبتقول لها ماجي انت مش ناسي حاجه، احنا ازاي هنسوق البتاع ده؟ فبتقول لها مدام سي زي ما سيبنا مزرعتنا ومشينا، زي ما قعدنا في الصحراء من غير اكل ولا شرب، احنا مسكنا سليم مره واحنا برضو اللي هنمسكه التانية. وفعلا بيعرفوا يحركوا القطر، ولكن للاسف بيبقى في قطر جاي من الناحيه التانية. ولكن في اخر لحظه باك والارنب بيغيروا الطريق. في الوقت ده بيكون سليم خلاص اشترى المزرعه، ما بيكونش فاضل غير قيمته. ولكن مره واحده القطر اللي فيه البقر بيخرج عن الطريق وبيدخل جوه المزرعه، وبينزلوا منه ال3 بقرات وبيهجموا على سليم. ولكن سليم بيطلع المسدس بتاعه وبيكون خلاص هيخلص عليهم، ولكن بتهجم عليه باقي حيوانات المزرعه وبيكتفوه. وبيقول لهم سليم انتوا كده فاكرين انكم خلصتوا عليا؟ وبتكون ماجي لسه هتديله بالجرس تسكته، ولكن بيغني وبيسيطر عليها. ولكن جريس بتقلب باكورد بتسكته، وبيجي المأمور وبيقبض عليه وبيقول لبارني بكده البقر بتاعك انقذ المزرعه. وبيكونوا كلهم في منتهى السعاده، ولكن جريس وسي بيلاحظوا ان ماجي مش موجوده.
وفعلا بتكون نفذت الوعد اللي ما بينهم ومشيت، وبتقول مدام سي لجرس ماجي دي احسن واطيب بقرة شفتها في حياتي، ومهما مرت السنين عمري ما هنساها. ومرة واحدة بتديلها ماجي واحدة في وشها، وبتقول لهم على فكرة انا كنت ماشية بس سمعت الكلام الحلو ده قلت اقعد شوية. وبترجع المزرعة لبارني واحسن من الاول، وبتكرمهم من المدينة عشان اللي قبض على سليم هم 3 بقرات، وبتيجي 3 تيران وبيعيشوا معاهم في المزرعة، وبيكونوا كلهم في منتهى السعادة. وهنا بينتهي الفيلم. لو عجبك الفيلم متنساش تشترك في القناة.